السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت ندير لكم واحد الشرموله تاع الزيتون اللي زوينة بزاف بزاف البنات، جربوها غتعجبكم ان شاء الله. المهم هنا عندي الزيتون، عندي هذا وهذا راه صافي طاب، تنبدل ليه الماء حتى حلا ما بقاتش في هذيك المروره. صافي انا غادي ندوز دابا. عندي خيزو سلقتها شوية تاع الماء، عندي هاد الفلفله هذه اللي طحنتها مرقتها وهي راه كطلع زوينة، هذه كترقدها مع شوية تاع الثومه والملحه والزيت وكطحنيها، هذه راه زوينة بزاف. وعندي هنايا الخرقوم والحمض، والحمض ثاني طحنتوه هو الثومه وواحد الفلفله حلوة ماشي حارة والملحه. صافي البنات انا غادي ندوز نقطع الخيزو. خيزو راه سلقتها واحد شوية في الماء والملحه. هاد الشرموله هادي راه كتطلع زوينة، كتجي الزيتون زوين. باقي ان شاء الله غادي نحط لكم الشرموله ديال الزيتون الكحل. صافي غادي نجربها. وغادي نجيبو هاد الزيتون هذا، هانتوما البنات على اللون فيه. الا بغيتو الزيتون يكون فيه بحال هذا اللون هذا زوين، كديروا فيه شوية تاع الخرقوم فاش كنتو كديروا في الماء كديروا له الخرقوم. دابا غادي نزيد شوية تاع خيزو، غادي ندير الفلفله اللي قلت لكم راه هذه حارة وفيها الثومه، اللي كيبغي الحار كيديرها، اللي ما كيبغيش الحار ما يديرهاش. هنا عندي الحامض طحنتو، عندي هنا شوية تاع الخرقوم، كندير الملحة، ندير شوية ديال الزيت، زيت البلدية البنات باش ما يخسرش لكم الزيتون. صافي راه غادي نخلط داكشي مزيان. ونزيدو سميتو ديال الحمض، الريحة واعرة. لو انت هضري هنا فيك ما الريحة ديال الحرور واعرة. هذا هو الزيتون. غادي نجيبو دابا شنو غنديرو. هذا ما غاديش ندير ليه الحار حيت كاين اللي ما كيبغيش الحار، ندير ليه غير الحامض والملحه وخيزو. غادي نجي فين نديرو هو هذا، حيت ولدي راه بغا يديه هاد الزيتون هذا غادي يمشي للصحراء. غنديرو ليه هنا ونسد عليه ان شاء الله حتى يوصل عنده في الصحراء. بسم الله. حمضته مزيان بالحامض. ندير شوية هنا. تبقى ما تخسرش ياك؟ ما يخسر ما حتى حاجة، تا يوصل تمايا وزيد ليه هو الماء، حيت الا درتي ليه الماء دابا هو غادي يبقى يتكفح عليه في ال sac ديالو، تلقى ليه حوايجو. ندير ليه عليه غير هاد الماء هذا. صافي هذا هو الزيتون، هذا غادي يمشي للصحراء البنات. صافي غادي نجيبو دابا هذا. هذا غادي ندير عليه حتى هو هذا الحامض. نزيدو هذا حتى هو، نزيد عليه الملحة. ندير ليه خرقوم، ندير ليه خيزو، ندير ليه شويش تاع الحار، شوية ندير ليه شوية تاع الزيت. صافي حتى هو غادي نخلطو مزيان. زوين واش زوين؟ واش عجبك؟ ايوا راه هضر بعدا كل راه عجبني ولا ما عجبنيش وشي حاجة. حار. هذا هو الزيتون ديالنا. كنتمنى الزيتون ديالي يعجبكم وجربوه الطريقة هذه، راه كيطلع زوين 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 بزاف. الزيتون ديالنا كنتمنى يعجبكم، كنتمنى تشجعوني ودير لي like الفيديو. باقي ان شاء الله غادي نحط لكم المقادير تاع الزيتون الكحل وان شاء الله. والسلام عليكم، الله يعاونكم، الله يحفظكم.